اختي حطي لنا اسعار تاع les soirées تاع القنادر الحجابات، انا نخيط بصح ما نعرفش نقيم خدمتي. هذا السؤال بزاف يسالوني فيه، d'accord؟ وانا باش نكون معاك صريحه في الجواب ديالي، ماشي باش ندير فيديو، وكما قلت لكم كل ما نهضر حاجة نهضرها يعني كلي مديتها نفسي. تقييم le modèle، انا دوكا les modèles كاين بزاف les modèles، كاين موديل ساهل، موديل خفيف، موديل ثقيل، modèle compliqué، modèle واعر، موديل يتطلب سمانه باش ديريه، موديل يتطلب نص نهار باش ديريه، d'accord؟ دوك نتيا تحددي، انا نعطيك كيما نقولوا les astuces كيفاش تحددي السعر، وانتيا اللي تحدديه، يعني انتيا مولات الشيء، d'accord؟ انت تقيمي الخدمة ديالك. عندنا مثلا نروحوا الحجابات كيما نعرفوهم، كل موديل كيفاش يتخيط، كاين اللي تخيطيه 100، كاين 200، كاين 300، كاين اللي تخيطيه حتى 600. تقولي لي كيفاش؟ نقول لك ايه، parce que كاين des modèles اللي فيهم les découpes، فيهم un col tailleur، جايين في الكلاسيك، جايين ب les poches، جايين doublés، فهمتي؟ alors انتيا اللي تقدري تحددي قيمة ال produit ديالك والوقت اللي ضيعتيه. بالنسبة les soirées، ردي بالك طيحي قيمة السعر تاع les soirées ديالك، parce que الا طيحتي السومه حطيحي من la valeur تاع الخدمة ديالك. حبيت نقول لكم حاجه، اكبر خطا ترتكبه الخياطة انها تحط تخيط ارض ارض باش t'attirer les clientes. انا كتجربة وانتم تاني كاكم عارفينها حاجة كيما هذه، انه الخياطة اللي تخيط ارض ارض ما عندهاش la finition، ما عندهاش la finition، ما عندهاش ثقة في نفسها، و impossible تكون عندها la finition، parce que الخياطة اللي عندها une belle finition حتى وتخيط هي ماشي غالي، راهي تدي في حقها، راهي تدي في حقها، la cliente تعاود تولي ليها، فهمتوا؟ تعاود تولي ليها. اكبر خطا انك تطيحي من قيمة ال produit تاعك، لانه الا طيحتي ال produit تاعك قيمته تقولي باش انا يكونوا عندي les clients، لا لا، مش حتجيبي les clients، حتجيبي ما تجيبيش les clients، حتجيبي نوع من الناس، هذوك النوع كما يقولوا اللي profiter، والناس اللي ما عندهمش كما يقولوا ما يعطولكش قيمتك، وناس يحاولوا يصيبوا لك المشاكل، يديروا لك les problèmes، يقولوا لك خدمتك ماشي شابه، ما عندكش finition، هما غير باش ما يخلصوكش. الناس يحبوا غير ينقصوا. هذاك النوع من الناس حتعودي تخدمي مع واحد الفئة من الناس تعبك moralement، تعبك moralement، ما حتستفادي منها والو، تضيع لك وقتك وصحتك وتزيد الزعاف، d'accord؟ لهذا انت le produit ديالك كيفاش تاخدي القيمه، انا ما نعطيكش السعر محدد، نعطيك des astuces. شوفي le produit تاعك شحال ديتي فيه الوقت، شحال ديتي فيه نهار، وشحال تعبتي فيه، وشحال فيه la finition تاعو كيفاش دايره، la finition تاعو كيفاش دايره. donc مثلا انتيا ما تقوليليش انا cliente تجيب لك قماش تاع 3 ملايين تروحي تخيطي لها ب 200 الف، فهمتي قصدي؟ donc نتيا على حساب la valeur de tissu اللي تجيبو la cliente، هي تجيب لك un tissu luxe، alors نتيا خياطتك تكون لوكس وتدي حقك بالطبع كيما حب الخاطر. تقولي لي نتيا مثلا نقولوا مثلا نعطيك مثال ابسط الامور على la veste classique. la veste classique نخيطها انا 500 الف، تجي وحده تقول لي كيفاش تخيطيها 500 الف وهي برا دير 300 الف؟ انا واش نقولها؟ نقولها برا دير 300 الف على خاطر هما القماش يشروه سعر الجمله، d'accord؟ وكي يخدموا الجملة وكي يبيعوه بسعر الجمله، بينما انتيا انا حنخيط لك ليك انتيا وحدك، ناخذ لك les mesures ليك وحدك، وندير لك le modèle على حسب la taille تاعك ونديره لك bien fini. حبت نخيط لها اللهم بارك، ما حبيتش نخيط لها نحب نرونجيها انا نرونجيها، ما حبيتش نرونجي لها نرونجيها تروحي باللي مانيش خارجه فيها ما نخيط لهاش، parce que la veste classique واش فيها؟ ديرلها l'entoilement كيما la veste كاراكو، تطواليها، ديرلها la doublure، ديرلها les poches، col tailleur، manches tailleur، elle est compliquée. يعني قصدي انك السعر ديالك تحدديه حساب الوقت، حساب النوعية، وحساب les capacités تاع la finition تاعك. عندك finition شابه، مدي حقك، ما تقوليش la cliente ما ترجعش، صدقيني ترجع. ولا ما رجعتش رزق على ربي، ولا ما رجعتش انا نرقد وما نخيطش خياطة التعب. ما نتعبش انايا باش ما نديش حقي، نروح نرقد وما نديش هذوك الزوج دورو، ومن بعد انا تحكمني القنطه. هي تشري قماش تاع 2 مليون وانت تروح تخيطي لها 200 الف. هنا normalement تكوني فهمتيني وش هو قصدي، d'accord حبيبتي؟ ديري ثقة في نفسك وديري ثقة في خدمتك، واعطي قيمة لل produit تاعك، واستهدفي الناس اللي تعرف قيمة خدمتك وتخلصك مليح في تعبك وشقاك.